وفيا مرحبا بكم في محل جلال الديكور. امي الغالية الحبيبة، كما راكي تشوفي اليوم وفرنا لك اناقة جديدة نشارككم بها، اشكال جميلة انيقه رائعة متعددة وكثيره. كما راكي تشوفي هذه السقاطه، هاي ربي بك تخبي فيها الصرف تاعك يا جدتي الحنونه باش ما يسرقوش الاطفال الصغار. هذه السعر تاعها 25000 فيها les couleurs. هذه سقاطه صغيرة مليحة ظريفة 25000. جبنا لك هذا ال vase الصغير السعر تاعو 50000 هكذا. عندنا واحد اخر كيما هذا يدير 45000 شكل اخر. عندنا هذا غصن الشجرة 55 في les couleurs هكذا وهكذا، هذا 55000. عندنا كما تشوفوا فيهم les portes هذو الصغار، كان carré وعندنا القلوب متوفرة، اي كاين الفوق. هذا السعر تاعهم 70000 3 pièces. عندنا الشكل هذا يدعو 60000، الله يبارك ما شاء الله. عندنا هذا الاناقة واللي هو 55000 vase. عندنا هذا 38000 شكل اخر. عندنا هذا متعدد الاستعمالات porte stylo، تقدري تستعمليه واش حبيتي انتيا، السعر تاعو 10000. عندنا ال vase هذا هاوليك السعر تاعو 50000 شكل اخر. عندنا هذا 50000 كيف كيف. عندنا موديل كيما هكا داير 60000 شكل غريب انيق. عندنا كيما هذا كيدير 45000. كاين كيما هذا كيدير 95000. وعندنا هذا 85000 الحجم الكبير. وكاين ال vase الكبير خلاص ب 150000. يعني اشكال كامل جديدة، انا جبناهم هذا الوقت على الاقل باش تشوفوا كامل الاشكال اللي عندنا الجديدة. متابعينا وفيا نقول لكم شكرا على حسن المتابعة، انتظروا جديد اخر، مع السلامة.